أزول أزول، السلام عليكم خياتي العزاز، واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله. اليوم رانا رايحين نديرو des mini pizzas، وصفة سهلة وسريعة توجد في وقفة بمقادير جد بسيطة ومتواجدة في كل بيت. لهنا البنات نروحوا للمقادير. لهنا كما راكم تشوفوا جبنا كاس تاع الماء، كاس تاع الشاي تاع الماء مع كاس تاع الحليب، يكونوا دافيين في زوج. نزيدوا لهم مغرف صغيرة تاع الخميره الكيميائي الفورية. لهنا زدنا مغرف صغيرة تاع السكر. نخلطوا هذاك الماء والحليب وهذاك السكر والخميره كيما راكم تشوفوا، نخلطوهم مليح. voilà، لهنا البنات انا درت الكاس تاع الشاي، نتوما ديروا واش حبيتو، المكيال اللي رايحين ديروا اللي رايحين تكملوا كامل المقادير تاعكم. voilà، لهنا البنات جبنا نديرو 4 مغارف تاع الزيت، مغارف يكونوا كبار كيما راكم تشوفوا. voilà، ليك 3، هاي ليك الرابعة. voilà، bien sûr اذا لهنا عندنا مغرف صغيرة تاع الملح. اذا كبرتوا الكيله bien sûr رايحين تزيدوا، رايحين تضاعفوا المقادير الاخرين كيما الخميره والسكر والزيت. لهنا عندنا حبيبه تاع البيض كيما راكم تشوفوا. نخلطوا كل شيء مع بعض. voilà، نخلطوا هذيك البيضة باش تذوب معانا. voilà، تتخلط très très bien مع المكونات الاخرين. voilà البنات، لهنا بعد ما تخلط كل شيء مع بعض كيما راكم تشوفوا، voilà، دوكا نجيبو الفرينة تاعنا، نبداو نضيفو في الفرينة بالعقل بالعقل حتى تتلم معانا العجينة كيما راكم تشوفوا. bien sûr الفرينة لازم نغربلوها البنات باش يدخل لها الهواء، تجيكم العجينة تاعكم خفيفة. voilà، كيما راكم تشوفوا نزيدو غير بشوية الفرينة ونخلطو. voilà البنات، هاي ليه كيما راكم تشوفوا. voilà، نبداو قلت لكم نزيدو في الفرينة حتى تتلم كامل العجينة. واش نقول لكم، يجوا خفاف يوجدوا في وقفه. انا والله للامانة البنات غير درتهم، واش نقول لكم، même pas ساعة c'est bon طابو وجدوا وخلاص، parce que العجينة نخلوها quand même ت reposer شوية واحد نص ساعة. voilà لهنا البنات هاي ليك بعد ما تلمت معانا العجينة كيما راكم تشوفوا، ندلكوها تدليك خفيف كيما راكم تشوفوا، خفيف هكذا حتى تتلم. ومن بعد قلت لكم نغطيو عليها ونخليوها ت reposer واحد نص ساعة. هذا ما كان، sinon لو كان ما نخلوهاش ت reposer نص ساعة، قلت لكم توجد في وقفه. والله غير يا البنات غير même pas نص ساعة، même pas ساعة عفوا، غير وجدت c'est bon ت reposات وطابت و c'est bon غير ياكلوها. voilà لهنا البنات هاي ليك بعد ما جازت عليها واحد نص ساعة، نجيبو لهنا نديرو الفرينة فوق le plan de travail باش نحلو العجينة تاعنا باش ما تلصقش معانا كيما راكم تشوفوا. voilà، نحلو العجينة تاعنا، نجيبو الحلال كيما راكم تشوفوا، نجيبو عود الرشته كيما راكم تشوفوا، نحلو العجينة تاعنا. voilà، العجينة parce que عندها الخميره نحلوها على سمك تاع 1 centimètre à peu près ولا même pas. عينكم هي ميزانكم كي تحلوا العجينة parce que عندها الخميره quand même تتحل معانا. voilà البنات لهنا نحلو العجينة كيما راكم تشوفوا. voilà، نروحوا لها غير بالعقل، واذا شفتوا راهي تلصق نزيدوا لها الفرينة. voilà البنات لهنا بعد ما حلينا العجينة تاعنا نجيبو، ما كاش اللي ما عندوش هاد الكاس تاع ال inox في الدار، donc لهنا يجيكم يتقطع معاكم بكل سهولة كيما راكم تشوفوا. نقطعوا البيتزا تاعنا، les mini pizzas تاعنا كيما راكم تشوفوا. voilà، شوفوا يتقطع بكل سهولة، on dirait موس. voilà البنات. لهنا بعد ما قطعنا العجينة تاعنا كيما راكم تشوفوا، voilà، نحو العجينة هذيك الزايدة، نعاودو نلموها، voilà، نعاودو نلموها ونخليوها ت reposer شوية بيد ما نديرو هاد نستفوهم داخل البلاطو كامل تت reposer معانا. انايا للامانة ما كملتهاش كامل هاد الكميه، نحيت هاد العجينة وحطيتها داخل ال congélateur باش la prochaine fois كي نحب ندير بيتزا نحيها. هاد الكمية تكفينا حنا parce que افراد العائلة صغيره. voilà، هاد الكمية البنات تكفينا. دوكا نجيبو نديرو la sauce tomate من الفوق والمقادير واحد الاخرين كيما راكم تشوفوا. لهنا هاي ليك راني ندير في الطوماطيش من الفوق كيما راكم تشوفوا. لهنا البنات طوماطيش كانت عندي في ال congélateur، هذيك اللي طيبتها déjà معاكم. اذا حبيتوا نخلي لكم الرابط تاع الوصفة تحت صندوق الوصف، voilà، ولا تدخلوا للقناة ديروا صلصه الطماطم تخرج لكم. voilà، لهنا هاي ليك نمشيوها كامل على الوجه كيما راكم تشوفوا هكذا. voilà، هاي ليك البنات، واش نقول لكم، هاد العجينة جات خفيفة، جات روعه البنات. voilà، لهنا البنات بعد ما c'est bon درنا كامل هذيك la tomate، جيبوا شوية تاع ال thon كيما راكم تشوفوا، نزيدوه من الفوق هكذا، هاوليك نديروه كامل من الفوق هكذا شوية. voilà، انا هكذا كيما راكم تشوفوا درناه كامل من الفوق. voilà، انا لهنا بعد ما درنا le thon تاعنا، دوكا نجيبو ال maïs كيما راكم تشوفوا، نزيدو له تاني من الفوق شوية تاع ال maïs كيما راكم تشوفوا. والكميات تاع ال maïs وتاع le thon ما تسحقوش بزاف parce que sont des mini pizzas، بيتزات صغار عفوا، ما يسحقوش بزاف. voilà، هاي ليك البنات نديرو كامل هذاك ال maïs من الفوق كيما راكم تشوفوا. voilà، هامليك دوكا نجيبو نزيدولهم شوية تاع les cornichons كيما راكم تشوفوا هكذايا من الفوق. انا ما درت لهمش كامل les cornichons parce que كاين في عائلتي اللي ما يحبوش ياكلوا les cornichons، انا بناتي ما يحبوش ياكلوا les cornichons، donc شوية درت لهم les cornichons شوية لا، نص درت له ونص ما درتلوش. voilà كيما راكم تشوفوا. voilà، هامليك دوكا نجيبو البنات لهنا الفرماج تاعنا بعد ما كنت رابيتو، درت شوية تاع شيدر وشوية تاع la mozzarella. voilà، نزيدوه هكذايا من الفوق هكذا. voilà، هكذا نديرو كامل الفرماج من الفوق كيما راكم تشوفوا. voilà، نديرو الفرماج من الفوق هكذا كامل هاد البيتزا تاعنا. voilà، هامليك البنات بعد ما درنا كامل الفرماج من الفوق، دوكا نزيدولو نزينوه بحبيبات تاع الزيتون هكذايا برك من الفوق كيما راكم تشوفوا. voilà. حبيبات هذوك اللي ملهيه اللي ما عندهمش les cornichons باش يبانوا. Voilà، هامليك البنات كي درناهم داخل ال four، نديروهم على four، نحطوهم في الوسط، ال four يكون شاعل، اللي عنده four تاعو يشعل من الفوق ومن التحت، يشعلوا من الفوق ومن التحت، sinon كي يطيبوا من التحت يتحمروا غير شوية من الفوق. Voilà البنات، هامليك شهيتكم في الجنة البنات، وما تنساونيش ب j'aime و commentaire، وبقاو على خير.